مسكين بحميد ولا بوحميد. أنا عشت معاه كمناضل، كان يتحدث عن هذه المدينة كل مجتمع. كيحكي واحد القصص والتراث، وكنا كنجيو هنا في هذيك الساعة، كنت باقي أنا في شوية الشباب وهذا، وكنا كنجيو. كان تما خديت أنا هذه الفكرة، وكانت واحد العائلة ديالي كتجي عندهم هنايا، وكنزور المدينة مدينة مؤهلة. وأنا استغربت علاش هي تأخرت في هذا الشيء ديال الطب. كاين الموسيقى، يعني كاين مؤسسات وازنة. فرصة دولية. ودار واحد البلاصة هنا السي ديما وي سلام. والحمد لله بكم ان شاء الله تكون الامور اكيد ان شاء الله. سي الوزير هذا تذكار من المدينه ماشي من شكرا تبارك الله عليك. خاصه ان شاء الله موفق. بارك الله عليكم. فرصه سعيده. شكرا بزاف. غون بليزير. مرحبا. احنا على اتصال ان شاء الله. اكيد تفضل سي الوزير. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين يوتيوب وبارطاجيو المواد في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش ديروا جيم.